الجزء الثاني عن فيديو الويبينار اللي بتكلم فيه عن الاستراتيجيه القويه جدا في تحقيق اضعاف المبيعات من الاعلانات بتاعتك. اتفرجوا على الفيديو الاخر عشان فيه عرض قوي جدا للبرنامج التدريبي، ويلا بينا نشوف الفيديو. دلوقتي حابين بقى تعرفوا بقى الاستراتيجيه بقى دي. انا اخش بقى في الاستراتيجيه دي بجد لو ركزتوا فيها هي افضل استراتيجيه. انا عن نفسي كمحمد بستخدمها، وهوريكم النتائج بتاعت الاعلان اللي انتوا داخلين منه ده دلوقتي. اللي عايز يعرف الاستراتيجيه دي يكتب لي واحد كده عشان تشجعوني كده واتشجع معاكم واحس ان احنا فايقين وعايزين نعرف اكتر. بقى اكتبوا لي واحد في الشات. جميل، واحد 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 واحد، جميل جدا. توكلنا على الله، نبدأ بقى. اول حاجه عشان اقول لكم الاستراتيجيه، خليني يعني ارسم لكم كده حاجه بسيطه جدا هي اساس الاستراتيجيه دي. اول حاجه، انت عشان تعمل اعلانات ناجحه وتستخدم استراتيجيات ناجحه لازم تعرف ان لازم تبقى فاهم في البيزنس بشكل عام، لان اللي بتعمله اعلان ده هو بيزنس، هو مشروع. الاعلان ده انا بعمل اعلان لمشروع معين او بيزنس معين. انا لو مش فاهم في البيزنس ده او مش فاهم البيزنس ده بيبقى ماشي ازاي وده يفيدني ازاي في الاعلانات، ده بيبقى اكبر مشكله. فدي الدايره الكبيره اللي احنا بنشوفها. الدايره اللي اصغر اللي جوه البيزنس هي التسويق القديم، التسويق الكلاسيكي. التسويق الكلاسيكي لو انا مش فاهم في التسويق مستحيل اعرف احقق نتيجه من الاعلان بتاعي. انا نجاح الاعلان بتاعي هو ان انا اكون فاهم في التسويق، فاهم التسويق ماشي ازاي. بعد كده بقى جوه الدايره، جوه دايره التسويق دي جوه اسمها التسويق الالكتروني، اللي هو بقى ازاي دي اداه، اللي هو ازاي اعمل اعلان على الفيسبوك يخليني اوصل لناس اكتر والناس دي يشتروا مني المنتج او الخدمه. دايما كل الناس بيبصوا على الجزء الاخير ده اللي هو التسويق الالكتروني وبيسيبوا الجزئين اللي فوق دول. عشان كده بنلاقي الاعلانات كلها للاسف بتبقى فاشله، ما بتحققش نتيجه كبيره منها. وانا نفسي وقعت فيها لما جيت فتحت بيزنس في الاول خالص وقلت ان انا هفتح بيزنس، وقعت في حاجه زي كده. ولما حتى اشتغلت كميديا باير في شركات ما كنتش فاهم في البيزنس، ما كنتش فاهم في البيزنس اللي انا بمسكه للعملاء، ما كنتش فاهم في التسويق، فخلاني ده ان انا اخسر فلوس كتير جدا واخسر عملاء كتير جدا جدا. فدي حاجه مهمه جدا تبقى فاهمها، لازم تكون فاهم في البيزنس، بعد كده فاهم في التسويق، بعد كده فاهم في التسويق الالكتروني اللي هي بصوا حتى هتلاقي دايره صغيره جوه الدايرتين الكبار. طيب ده بقى يخلينا نروح لايه؟ ده يخلينا نروح نشوف كده شكل البيزنس. شكل البيزنس عشان اعمل له اعلانات لازم تبقى فاهم ان البيزنس ليه 3 اشكال. اول شكل هو شكل داخلي، شكل داخلي من جوه. تاني شكل خارجي. ثالث شكل ليه شكل شخصي، هو انت الشخص اللي بيعمل اعلانات، اذا كان ميديا باير او اذا كان الشخص اللي بيعمل اعلانات نفسه اللي هو صاحب البيزنس. اول حاجه الشكل الداخلي اللي هو بقى ايه؟ الحاجه اللي بتبقى موجوده جوه ايه؟ البيزنس، اللي هو بقى الاقسام اللي لازم انا كواحد بعمل اعلانات لازم اكون فاهم في الحاجات دي. اللي هو قسم التسويق والمبيعات، لازم اكون فاهم في التسويق قوي في المبيعات. اداره الموارد البشريه، اداره العمليات، اداره الشؤون الماليه، لازم اكون فاهم ازاي ادير شؤوني الماليه، اداره علاقات العملاء، اداره المخاطر. كل الحاجات دي منها على سبيل المثال اداره المخاطر واداره الشؤون الماليه واداره التسويق المبيعات، دول بستخدمهم في المبيعات وهنفهم ازاي ده دلوقتي. فانا ده الشكل الداخلي اللي لازم اكون فاهم فيه. ما ينفعش اكون بعمل اعلانات وانا مش فاهم في الحاجات دي. والله لك الحمد، ده اللي خلاني اتميز عن غيري في الاعلانات كميديا باير او كحتى صاحب بيزنس. الشكل الداخلي بقى للبيزنس هو ايه؟ بيتكون من 4 حاجات. المنتج اولا هو انت، الشركه او الشخص نفسه اللي بيعمل اعلانات او الشركه نفسها. تاني حاجه المنتج اللي احنا بنقدمه، لازم المنتج نبقى منتج مختلف ويبقى فيه نقاط معينه. تاني حاجه المنتج اللي احنا ده بنقدمه لعملاء معينين، فئه معينه هي اللي تشتري مننا المنتج ده. رابع حاجه انا كشركه او كشخص بعمل اعلانات انا ليا منافسين، فلازم اكون فاهم المنافس بتاعي، ابص على الاعلانات بتاعته واشوف اعلاناته عامله ازاي. فدول ال4 اشكال للشكل الاعلان بتاعي او شكل البيزنس بتاعي من جوه، من بره، عشان انا لازم برضه اكون فاهمه ولازم اكون فاهم كل جزء فيهم. ثالث شكل بقى ليهم في البيزنس هو انا اللي بيعمل اعلانات، عقليتي، المايند سيت، عقليتي.
كميديا باير او كحتى شخص بيعمل اعلانات كصاحب بيزنس، لو انا مش ما عنديش العقليه ان انا اتعلم وافهم وفاهم في الحاجه اللي انا بعملها دي، مستحيل انجح الحاجه اللي انا بعملها، مستحيل. يعني العقليه دي هي سبب من اسباب نجاح ناس كتير جدا جدا. ناس كتير نجحت بسبب عقليتها، في ناس كتير فشلت بسبب العقليه، في ناس يئست وما كملتش، في ناس كملت. على سبيل المثال طبعا يعني محمد صلاح ما شاء الله من اللعيبه المصريه اللي نجحوا العقليه. حتى هو لو انتوا سمعتوه في مره قال ايه، يقول انا سبب من نجاحي هو عقليتي، ان انا كملت واتعلمت واستمريت وما يئستش، عشان كده وصلت للي انا فيه دلوقتي. وافضل ناس في العالم في البيزنس، افضل رجال اعمال في العالم وافضل رواد اعمال في العالم، لو قريتوا عنهم هتلاقي ان هو بيقولوا احنا سر من اسرار نجاحنا بعد طبعا يعني توفيق الله سبحانه وتعالى، ده رقم واحد. تاني حاجه عقليته، عقليه صاحب البيزنس او الميديا باير او الشخص اللي بيعمل اعلانات. فده بقى يخلينا بقى نروح بقى لايه، للاستراتيجيه. انت عشان تعمل نتيجه كبيره جدا وتستخدم الاستراتيجيه اللي انا بستخدمها لاعلاناتي ولاعلانات العملاء بتوعي، ودي الاستراتيجيه دي اللي انا بعلمها حتى لطلابي في الكورسات، لازم تكون محترف 3 حاجات، والثلاث حاجات دول بنطبقهم في الاعلانات، وهوريكم ازاي دلوقتي. اول حاجه تبقى انت لازم تبقى فاهم في استراتيجيات البيزنس وتطبقها في الاعلان بتاعك. تاني حاجه استراتيجيات التسويق القديم او التقليدي. ثالث حاجه التسويق الالكتروني. لازم تبقى انت تطبق ال3 استراتيجيات دول في الاعلان، بالتالي الاعلان هتلاقيه ما ينفعش ما يجيبش نتيجه، ما ينفعش. لو احنا استخدمنا ال3 دول هتلاقي ان في استراتيجيه بتضم ال3 دول، وهي دي الاستراتيجيه اللي انا دايما بستخدمها، اسمها استراتيجيه النظام التسويقي المتكامل. الاستراتيجيه دي بتجمع ما بين ال3 دول. طيب استراتيجيه التسويق المتكامل دي هتلاقي ان هي بتفرع منها حاجتين، بتتكون من جزئين. اول جزء حاجه اسمها مخططات القمع او مخططات المسار التحويل، برسم المسار اللي العميل بتاعي بيمر فيها. هي دي مختلفه عن السيلز بروسيس اللي احنا مشينا فيها او قلنا فيها اتكلمنا فيها من شويه. برسم العميل بتاعي بيمر من الاعلان من اول مرحله فين لحد مرحله المبيعات ولحد ما بعد المبيعات كمان. وكل مرحله من المراحل دي ببدا ان انا اجهز لها الاعلانات بتاعتها واجهز لها كل العوامل بتاعتها. بعد كده بقى باجي هنا الاستراتيجيه دي، الجزء الثاني منها اللي هي الاستراتيجيات التطبيقيه. باخد الاستراتيجيات التطبيقيه دي بقى ايه واستخدمها واطبقها في ايه، في مخططات القمع. طيب الاستراتيجيات التطبيقيه دي اللي هي ايه؟ طبعا برضو القمع ده اللي هو زي ما انا وريتكم كده، ان انا بتبقى المرحله الاولى كده اهو، زي ما انا وريتكم المرحله الاولى، بعد كده برسم المرحله الثانيه اللي العميل هيمر بيها، بعد كده برسم المرحله الثالثه، دي اسمها بنسميها الثانيه او ليها طريقه اسلوب او كلام او جمله ثانيه في التسويق اسمها رحله العميل او اللي هو الكاستمر جيرني مابس، خطه او طريقه العميل بيمر بيها في الاعلانات. فدي انا برسمها اول حاجه. بعد كده باجي بقى عند الاستراتيجيه التطبيقيه بقى، ده بقى اللي انا بخش بقى اطبق بقى الكلام بقى اللي انا هقوله لكم ده دلوقتي. بستخدم بقى الاستراتيجيه التطبيقيه دي، بتتكون من جزئين، استراتيجيات البيزنس واستراتيجيات حاجه اسمها الهايبرد ماركتنج استراتيجي اللي هي استراتيجيه التسويق الهجينه. انا دايما بستخدم في اعلاناتي استراتيجيات في نظام، انا ما بمشيش كده، في نظام انا بمشي عليه وبناء عليه بوصل لنتيجه معينه. ده النجاح. فبستخدم بقى الاستراتيجيتين دول. طيب خلينا نوضح اكتر الاستراتيجيتين دول. زي ما قلنا استراتيجيه التسويق الهجينه دي اللي هي ايه، ان انا استخدم استراتيجيات التسويق القديم زائد استراتيجيات التسويق الالكتروني زائد استراتيجيات البيزنس بتاعي. لو انا جمعت ال3 دول في الاعلان، عايز اقول لكم الاعلان بينفجر بقى، يعني بيحقق مبيعات مهوله. طيب بنعمل ده ازاي بقى؟ ده عن طريق ان انا لما باجي احط بقى الاستراتيجيات دي كده مع بعض، بنلاقي ان اجي بطبق استراتيجيه البيزنس، بعد كده استراتيجيه التسويق. استراتيجيه التسويق بيبقى في حاجه جواها برضو استراتيجيه ثانيه بنستخدمها اسمها استراتيجيه التسويق الاستجابه المباشره. يعني ايه استراتيجيه التسويق الاستجابه المباشره؟ يعني انا ما ينفعش الاعلان بتاعي ان انا لازم الاعلان بتاعي اذا كان النص الاعلاني او اذا كان المحتوى المرئي او اذا كان الفئه اللي انا بستهدفها، لازم يكون اوجه الاعلان ان هم
يعني خليهم ان هم يروحوا لمرحله الشراء على طول، يقرا النص الاعلاني انقله على طول، اعرفه انا مين، وفي نفس الوقت اقنعه بالنص الاعلاني بتاعي. فكره ان انا اعمل اعلان اويرنس الاول، اعرف العميل انا مين الاول، بعد كده بستهدفه بعد كده باعلانات بيعيه، دي فكره خطا تماما. الفكره الصح ان انا في نفس النص الاعلاني انا او في المحتوى المرئي انا بنقل العميل من مرحله ان انا بعرفه انا مين في النص الاعلاني، بعد كده ببدا ان انا اوجهه ان هو يعمل ايه، يروح يعمل استجابه مباشره، ياخد قرار ان هو يبعت رساله دلوقتي، يشتري دلوقتي. ده عن طريق ان انا بستخدم استراتيجيه الايه، التسويق الاستجابه المباشره، ودي استراتيجيه قويه جدا. طبعا في التسويق بقى الالكتروني بقى في استراتيجيه قويه جدا، وهي زي اللي انا قلت لكم، اللي انا الحمد لله ربنا انعم عليا وافتكرتها وبستخدمها وبحقق بيها نتائج كبيره جدا ومبيعات كبيره، اسمها استراتيجيه طريقه المعادله الرابعه. خلينا بقى نخش نشوف بنعمل بقى كل الكلام ده ازاي. اول حاجه النظام التسويق المتكامل، استراتيجيه نظام التسويق المتكامل بتمر بثلاث مراحل: مرحله ما قبل الاعلان، ومرحله الاعلان، ومرحله ما بعد الاعلان. مرحله ما قبل الاعلان وهي ان انا ببدا بقى اول حاجه استراتيجيه البيزنس، ابدا بقى ان انا بعمل حاجه اسمها البيزنس موديل. يعني ايه البيزنس موديل؟ يعني كده زي الرسمه اللي انتم شايفينها كده قدامكم، بقعد اكتب انا لما باجي كميديا باير، حتى كميديا باير انا البيزنس اللي انا هعمل عليه اعلانات لازم ان انا ارسم كده البيزنس ده ايه العناصر اللي فيه، ازاي البيزنس ده بيحقق الارباح. عشان يحقق الارباح لازم طبعا يبقى فيه منتج، لازم يكون فيه خدمه معينه بقدمها للعميل، لازم يبقى فيه عملاء، لازم اكتب كده مين العملاء بتوعي، لازم اكتب الشركاء بتوعي، لازم اكتب طب انا ايه طرق التوزيع، بوزع ازاي، لما العميل يعوز المنتج والخدمه بياخدها ازاي، بيشوف المنتج والخدمه ازاي، في الويب سايت ولا عن طريق الصفحه، رسائل الصفحه، ولا بيشوفها ازاي، طب ايه التكاليف بتاعتي. فدي كده بتبقى بكتب كده العناصر البسيطه جدا اللي لازم تبقى موجوده في البيزنس بتاعي. طب دي مهمه ازاي في ايه، ان انا كميديا باير حتى بعمل اعلانات، دي مهمه ان انا كصاحب بيزنس طبعا اكون فاهم في البيزنس بتاعي، وكميديا باير عشان ساعات الاعلان يكون ما بتعرفش تقلل سعر الرساله او المبيع، هو اخره كده خلاص، المنافسه فيه شديده ما ينفعش تقلل عن كده. السر بقى ان انا بقلل من سعر الرساله عشان ابيع اكتر، او او بقلل التكاليف اكتر لما اكون فاهم اصلا في البيزنس موديل ده، نموذج البيزنس، بقعد ارسم نموذج شكل البيزنس بتاعي بيتكون ايه، العناصر اللي بتتكون منها عشان في الاخر احقق الربح. شكل الربح بيتكون شكله بربح ازاي، شكله بيبقى عامل ازاي. فانا ساعتها بعرف ان انا مثلا في تكاليف معينه هي اللي عاليه عليا، مثلا تكاليف مثلا على سبيل المثال شحن عميل بيشحن، مثلا شركات الشحن غاليه، فانت لو قللت الشحن ده هيخليك انت تكسب اكتر مثلا على سبيل المثال. انت مش هتعرف كل ده غير لما ترسم النموذج البيزنس بتاعك، وده بنقعد نرسمه كده بشكل طبعا ليه اشكال كتير، تقعد ترسمه وتقعد تحط بقى ايه العناصر دي، تقول بقى ايه هي التكاليف بتاعتي، ايه هي مين العملاء اللي انا بستهدفهم، طب ايه هي الخدمات بتاعتي، ايه المميزات بتاعتها، وهكذا. بتبقى حاجه بسيطه جدا. بعد كده باجي بروح للمرحله الثانيه ان انا بحدد نوع البيزنس موديل، شكل البيزنس موديل. انا شكل اللي انا هعمله، او شكل البيزنس موديل بتاعي بيبقى شكله عامل ازاي. في بيزنس موديل بيبيع مثلا، يقول لك انا هبيع بشكل ان انا يكون ابيع عن طريق الاونلاين، مثلا عندي موقع الكتروني، ده مثلا الاي كوميرس اللي هو التجاره الالكترونيه. فانت بتسال نفسك بعض الاسئله، انا ببيع ايه، منتج او خدمه ولا اشتراك مثلا، انا وببيعه لمين، طب بكسب ازاي، بكسب عن طريق البيع المباشر ولا باخد عموله، ولا بكسب عن طريق ان انا بعمل اعلانات، يعني مثلا لو انا عندي ويب سايت وناس بتيجي تعرض اعلاناتها عندي على الويب سايت، يعني زي مثلا اليوم السابع، لو فتحتوا موقع اليوم السابع هتلاقي بيظهر لكم اعلانات كتير قوي، هو اليوم السابع بيكسب من ده، وهكذا. بتسال نفسك طب العميل بتوصل له ازاي، او العميل يوصل لك ازاي، عن طريق المنصه ولا متجر ولا في مندوب هو اللي بيكلمه ولا ايه. فده كده بيخليك تحدد شكل البيزنس موديل بتاعك، وبناء عليه اقول خلاص انا هبيع اونلاين، عندي موقع الكتروني، بفضل ان انا احدد كل المراحل اللي بعد كده. فبعد كده بنخش على حاجه اسمها بيزنس موديل كانفاس. البيزنس موديل كانفاس ده ايه؟ ده ان انا بقى بقعد العناصر اللي انا قلت عليها، اللي انا ببيع لمين، ايه هي المنتج بتاعي، ايه هي الفاليو، القيمه اللي انا بقدمها،
ايه هي القنوات اللي انا العميل بتاعي هيلاقي فيها المنتج او الخدمه بتاعتي، فبوزع او دي مثلا هيشوف المنتج او الخدمه بتاعتي عن طريق موقع الكتروني، او عن طريق ان انا هنزل تسويق اوف لاين، هنزل مثلا اروح لحد هفتح مكان اوف لاين. فكل العناصر بقى بتكتب بقى بالتفصيل الايه العناصر اللي هي بتخدم البيزنس بتاعك. مين الشركاء بتوعي مثلا هنا اهو، مين الشركاء، هل في حد شريك عندك؟ الشركاء دول اللي ممكن يبقوا مين؟ يعني مش لازم حد شريك معايا بفلوس، ممكن يكون مثلا انا عشان عندي موقع الكتروني شريك من الشركاء عندي ان انا جوجل في الاستضافه دي بتكلفني فلوس، فدي الموقع الالكتروني مثلا بيبقى فيه صيانه باستمرار، فالناس اللي بيعملوا الصيانه دول بيكلفوني، دول ناس شركاء ليا، فلازم بكتب كل دول. طب ايه لازمه ده؟ لازمته ان انا كل ده بيخليني بعد كده اعرف ان انا المشاكل بتاعت الاعلان، اتجنب مشاكل كتير قوي في الاعلان، ويخليني انا فاهم البيزنس اللي انا بعمل له اعلانات، مش اي بيزنس وخلاص. اكتر حاجه كنت اكرهها لما باجي اعمل اعلان، لما حد يديني اعلان، كنت وانا في الشركات يقول لي بص دي شركه عايزين نعملها اعلان بتاعه اهو، وانا ولا عارف اي حاجه عن الشركه، مستحيل اعرف احقق نتيجه كبيره. عشان كده البيزنس لازم تبقى فاهم في البيزنس، وفاهم في استراتيجيات البيزنس، ومنها انت تستخدم بقى استراتيجيات تانية. لما تيجي تستخدم مثلا استراتيجيات في اداره المخاطر، هنلاقي ان في استراتيجيات فيها مثلا بتقول لك ان انت امتى ان انت عند انهي رقم ما ينفعش انت تصرف اعلانات اكتر من الرقم ده، لان كده لو صرفت اكتر من الرقم ده يبقى انت كده بتخاطر بالبيزنس بتاعك، ده مش هتتعلمه غير في البيزنس، من استراتيجيات البيزنس. فده هتلاقي في حاجات بتخدم الاعلانات بتاعتك. بعد كده بقى بروح لاستراتيجيات التسويق، المرحله بقى اللي بعديها انا بروح لاستراتيجيات التسويق. كل ده انا في مرحله ما قبل التسويق. طب دي بقى بيبقى فيها ايه؟ دي بيبقى فيها جزئين، حاجه اسمها استراتيجيه التسويق الشامله، واستراتيجيه التسويق الاستجابه المباشره اللي كنا بنتكلم فيها من شويه. استراتيجيه التسويق الشامله دي اللي هي ايه؟ اللي انت بتعمل 3 حاجات. اولا لازم تعمل ابحاث السوق، لازم احصر مين المنافسين بتوعي، احدد مين المنافسين بتوعي، واشوف اعلاناتهم، واشوف النص الاعلاني بتاعه، واشوف المحتوى المرئي بتاعه. العميل بتاعي هو، يعني عايز اقول لك هي المرآة بتاعتي. كتير قوي كنت اجي اعمل اعلانات اشوف اكتر منافسين ليا، واشوف بيعملوا اعلانات ازاي، ايه النص الاعلاني شكله عامل ازاي، الصوره او الفيديو شكله عامل ازاي. ده واحد عمل اعلانات ونجح خلاص. لما بتشوف الاعلان بتاعه عامل ازاي وتمشي على نفس الخطه بتاعته، وتبدا انت بقى تطور وتحسن عنه كمان، انت كده خلاص انت ماشي على خطه وطريقه انت مش هتخسر باذن الله. ليه؟ هو اصلا خلاص هو اتعلم ومشي على الطريق ده لحد ما نجح، فانت لو مشيت على نفس الطريق هتنجح برضه، مع بقى ان انت كمان تبقى محترف وتبقى مختلف عنه، فهتحقق نتائج كبيره جدا. طبعا ابحاث السوق ليها استراتيجيات كتير وليها طرق كتير جدا جدا، لازم انت تبقى فاهمها. وطبعا بنستخدم الذكاء الاصطناعي في الجزء ده، بيسهل علينا حاجات كتير قوي. بعد كده بنعمل حاجه اسمها الاس تي بي. ايه الاس تي بي؟ اللي هي سيجمنتيشن تارجتنج بوزيشننج. يعني ايه؟ يعني سيجمنتيشن ان انا بجزء السوق. قبل ما اعمل اعلان لازم كده امسك ورقه وقلم واقعد اخطط كده، اعمل دايره واقول دي اجزء العملاء او الفئات اللي انا عايز استهدفها. مثلا فئه رواد الاعمال، فئه الميديا باير، فئه مثلا الفريلانسر، وهكذا. الفئات اللي انا عايز استهدفها ده كده اسمه تجزئه. بشوف مين الفئات اللي هي انا اقدر اخدمها، تقدر يشتروا مني المنتج او الخدمه بتاعتي، فبقعد اجزأ دول. بعد كده بعمل تارجتنج، اللي هو اشوف مين اكتر فئه من الفئات دي انا اعرف فعلا اخدمها، وهي فعلا محتاجه المنتج او الخدمه بتاعتي، فبختار الفئه دي. خلاص انا عندي معايا مثلا 10 مثلا فئات، اخترت 3 فئات منهم، هم دول اكتر 3 فئات محتاجين المنتج بتاعي، انا اقدر كمان ايه ان انا اخدمهم، واقدر ان انا ابيع لهم المنتج او الخدمه بتاعتي. بعد كده بروح على البوزيشننج بقى، ان انا بعمل حاجه اسمها تموقع. يعني ايه؟ يعني خلاص بقى انا اخترت بقى السوق اللي فيه الميديا بايرز ورواد الاعمال اللي بيعملوا اعلانات بنفسهم، يبقى انا كده لازم احط ميزه تنافسيه في المنتج او الخدمه بتاعتي. الميزه التنافسيه دي تخليهم يقتنعوا بالمنتج بتاعي. الميزه التنافسيه تكون بتحل للفئه دي مشكله معينه، توصلهم لنتيجه معينه، وهكذا. فدي طبعا برضو بتتعمل برضو كده، بنقعد بقى نعملها عشان نوصل للنتيجه ان انا خلاص انا كده جاهز للفئه دي قوي. بعد كده بروح على حاجه اسمها المزيج التسويقي، اللي هو الفور بيز. يعني ايه بقى المزيج التسويقي؟ يعني ان انا المزيج التسويقي ده متكون من 4 حاجات،
كل الاربع حاجات بيبداوا بحرف بي، اللي هو البرايس السعر، ان انا احدد السعر بتاعي. لازم السعر بتاعي يبقى سعر تنافسي، لازم يكون مناسب للفئه دي، ما اضربش في السعر قوي وفي نفس الوقت ما اقللش من نفسي قوي، لازم يبقى سعر تنافسي. تاني حاجه البريس، المكان اللي العميل هيشوف المنتج او الخدمه بتاعتي، يا ترى هيبقى على موقع الكتروني ولا هيشوف العرض مثلا بتاعي في البي دي اف كده، هيخش على الشات على الواتساب وابعته له، ولا انا هفتح مكان على ارض الواقع، متجر على ارض الواقع، ولا ايه بالظبط. فانت هنا دي بتخليك انت خلاص عارف كل حاجه، تعرف انت تحدد كل حاجه في الاعلان بتاعك. ده البرايس، البليس، البيبول، الناس اللي انت بتستهدفهم، تعرف عنهم اكتر، تعرف عن احتياجاتهم، تعرف عن مشاكلهم، فتعرف ان انت بتستهدف ناس معينه، تقدر انت تجهز لهم عرض معين يناسب ليهم. اخر حاجه اللي هي البروموشن بقى، اللي هو الترويج. هتختار انهي بقى طريقه تعمل بقى اعلانات، يا ترى هتستخدم بقى اعلانات الفيسبوك ولا جوجل ولا التيك توك ولا لينكد ان، ولا تعمل ايه، والاعلانات هيبقى شكلها ايه بالظبط، وايه الطريقه اللي انت هتعمل بيها. دي كده اسمها التسويق، انت بتبقى مجهزه قبل ما تعمل الاعلان. بعد كده بقى بتاخد بقى استراتيجيه التسويق، الاستجابه المباشره دي بنطبقها، بس بنطبقها على الصوره او النص الاعلاني. بجهز الصوره بتاعتي والنص الاعلاني بتاعي على ان هم يكونوا جاهزين ان هم يحركوا العميل على طول، يخلوا العميل ياخد قرار ان هو يشتري على طول، ما يقعدش يفكر، لا بشجع العميل ان هو ياخد قرار ان هو يشتري على طول. ودي بنطبقها بعد كده. يعني على سبيل المثال بتلاقي بقى في كلمات لازم بنستخدمها زي اشتري الان، سجل دلوقتي، اتصل دلوقتي. وفي نفس الوقت استراتيجيه التسويق الاستجابه المباشره بيبقى فيها مؤشرات بتخلينا نعرف نقيس العميل كده ايه، كده النص الاعلاني قوي ولا لا، الموقع الالكتروني قوي ولا لا. بيبقى في مؤشرات بنتعلمها، ده بيخلينا نعرف نقيس كل مرحله هي عامله ازاي، عشان اعرف ان انا اجهز لكل مرحله. المرحله بقى اللي بعد كده هي مرحله الاعلان. باجي بقى في مرحله الاعلان بقى بستخدم بقى استراتيجيه التسويق بقى، بستخدم بقى اللي هي طريقه المعادله، استراتيجيه طريقه المعادله الرابعه. وهنا دي الاعلان بيمر فيها لاربع مراحل. اول مرحله هي مرحله التسويق. الاعلان بتاعي بيمر بمرحله تسويق زي ايه، هنشوف دلوقتي زي ايه. بعد كده الاعلان بيمر بمرحله النص الاعلاني، بعمل نص اعلاني يمشي مناسب جدا ويقنع قاتل بيعي، يحول العملاء عندي من عملاء عاديين، عميل محتمل، لعميل فعلي عايز فعلا يشتري المنتج او الخدمه. والمرحله الثالثه اللي بيمر فيها الاعلان هي مرحله المحتوى المرئي، ان انا بجهز الصوره او الفيديو للعميل بتاعي يبقى جذابين جدا، يتفاعل مع الاعلان على طول، فده يخليني ان انا احقق نتيجه كبيره من الاعلان. المرحله الرابعه والاخيره هي مرحله عمل الاعلان، ان انا ببقى محترف ان انا ازاي بقى استخدم اسرار المنصه دي عشان احقق بيها نتائج وارباح كبيره جدا جدا. وبعد كده بستخدم بقى استراتيجيه التسويق بقى، الاستجابه المباشره، ان انا بجهز النص الاعلاني والمحتوى المرئي ان هم يكونوا جاهزين، ان هم بيحركوا العميل ان هو ياخد خطوه للشراء، ما يبقاش ان هو يعرفوا كده معلومات كده وخلاص، لا ياخد العميل ان هو ياخد خطوه للشراء. طيب خليني اديكم مثال كده. العناصر اللي انا بتبقى موجوده في التسويق زي ايه، زي ان انا بحدد مثلا اهو، بحدد مثلا الهدف الحمله الاعلانيه بتاعتي، وببدا بعد كده بشوف التارجت اودينس، مين الفئه اللي انا بستهدفها، واكتب عنهم واجهزهم كويس قوي قبل ما اعمل الاعلان، واكتب عن المشاكل اللي هم بيمروا بيها، واعرف مين الفئه اللي انا هركز عليها في الاعلان. بعد كده بعمل حاجه اسمها الباير بيرسونا، اللي هو شخصيه الشخص اللي بيشتري، ويبدا بقى ان انا اكتب المشاكل اللي هم بيمروا بيها والاحتياجات اللي هم دايما بيفكروا فيها، احتياج عندهم، وايه هي يا ترى هو بيحب اتكلمه باني اسلوب، باني طريقه، يا ترى هو موجود على اني منصه اما اجي استهدفه، على الفيسبوك ولا على الانستجرام، ايه الاسلوب والطريقه اللي انا بحب يتكلموا بيها في النص الاعلاني. يعني بيتكلموا بشكل فورمال رسمي كده، ولا بشكل يعني فيها صداقه. دايما لما بيسمعوا عن بياخدوا المعلومات بياخدوها منين، دايما بيدوروا في الويب سايتس، يخش على المواقع الالكترونيه، ولا بيسالوا اصدقائهم. فابدا اركز اشوف هو المعلومات اللي هم دلوقتي هيسمعوا مني ويقعدوا يدوروا ورايا، هيدوروا فين بقى، وهكذا.
بعد كده بعمل حاجه اسمها الموتيفيشن، الباينج موتيفيشن، دوافع الشراء. لازم تكون قبل ما تعمل اعلان لازم تعرف ايه دافع الشراء بتاع العميل بتاعك. الفئه بتاعتك كل واحد فينا عنده دافع بيخليه يشتري الحاجه دي، فانت بتقعد تحدد ايه الدافع بتاع العميل ده. طبعا في دوافع كتير جدا، لازم تبقى عارف ايه هي الدوافع بتاعت كل عميل اللي بيخليه يشتري، بتحددها وبتستخدمها بقى في الاعلانات بعد كده. كل ده انا نجهزه عشان هنستخدم كل ده في الاعلانات بتاعتنا. بعد كده بقى بنيجي بقى للايه، للفاليو بروبوزيشن بقى، اللي هو قيمه المنتج بتاعي. بكتب بقى المنتج بتاعي واشوف انا اقعد اضيف قيمه، واشوف ايه هي القيم اللي المفروض اضيفها للمنتج بتاعي، عشان لما العميل يجي له الاعلان ويبص على المنتج بتاعي يقتنع. يعني انت ممكن الاعلان ينجح، بس انت لما العميل يبص على المنتج يلاقي المنتج ما فيهوش قيمه فما يشتريش، فتلاقي الاعلان فشل. الاعلان نجح يوصل للعميل الصحيح، ولكن انت عشان ما جهزتش الفاليو بروبوزيشن او القيمه بتاعت المنتج او الخدمه اللي انت هتبيعها مناسبه للفئه اللي انا بستهدفها، فما جهزتهاش كويس، فبالتالي الاعلان فشل. وطبعا الميزه التنافسيه، لازم يبقى عندك ميزه تنافسيه، عندك ميزه عندك بشكل عام، ميزه مش موجوده عند المنافس بتاعك عشان تخلي العميل يشتري منك. وهي حتى ده ياخدنا لايه، لحاجه اسمها يونيك سيلينج بوينت. عندك ميزه فريده اسمها كده يونيك سيلينج بوينت، يعني ميزه فريده مش موجوده عند المنافس بتاعك. الميزه دي هتخلي العميل يشتري منك المنتج او الخدمه بتاعتك. بعد كده بتجهز بقى الاوفر بقى، بتجهز العرض بقى، بتعمل عرض بقى، عرض لا يقاوم، عرض مغري. بجهز العرض ده، بحط بقى فيه كل الحاجات اللي فاتت دي عشان ابدا ان انا احطه في النص الاعلاني بتاعي. بالتالي النص الاعلاني يبقى قوي جدا، لما العميل يقرا النص الاعلاني يلاقي النص الاعلاني اقنعه، خلاه ان هو يروح ويدوس بقى ايه على الزرار ويبقى عايز يشتري منك المنتج او الخدمه بتاعتك. فدي اول مرحله. طبعا احنا ما ننساش ان احنا برضو بنعمل حاجه اسمها الماركتنج مسج، يعني لازم احط الرساله التسويقيه. العميل لما يقرا يقرا النص الاعلاني يفهم انت اللي انت بتقدم ايه، واللي انت بتقدمه ده بيحل مشكله ايه او بيوصله لنتيجه ايه. لازم دي اسمها الرساله التسويقيه، وطبعا برضو فيها اشكال كتير. وطبعا بنرسم السيلز بروسيس اللي احنا كنا شرحناها من شويه، المراحل اللي العميل بيمر فيها في الاعلان بنرسمها في المرحله دي كده قبل ما بعمل الاعلان، عشان اكون مجهز لكل مرحله وعارف العميل هيمر بأنهي مرحله، عشان انا ما ينفعش اخطا، انا ما ينفعش اسيب حاجه للحظ او للصدفه، لا انا مجهز لكل حاجه. وطبعا اخر حاجه بقى ان انا بشوف افكار تسويقيه واستراتيجيات تسويقيه اخش بيها على العميل واضيفها للايه، للنص الاعلاني بتاعي. زي مثلا على سبيل المثال ان انا هعرض ان انا هقول له انت هتحجز استشاره مجانيه، دي من الافكار التسويقيه، تحجز استشاره مجانيه ونشوف المشاكل اللي عندك. بعد كده نشوف انت لو عايز ان احنا نمسك لك البيزنس بتاعك تمام، لو مش عايز مفيش اي مشكله، انت هنقول لك المشكله اللي انت بتمر بيها في الايه، في البيزنس بتاعك. فدي بتشجع الناس ان هو ياخد الخطوه ويسمع منك، ويسمع يشوف انت فعلا هتحل له المشكله اللي هو بيعاني منها ولا لا. فدي من الافكار الايه، التسويقيه والقويه جدا طبعا. تاني حاجه بقى اللي هو الايه، الكوبي رايتنج بقى، وهو ان انا عندي 3 حاجات في الكوبي رايتنج: الكوبي رايتنج فريم ورك، والهوك استراتيجيز، والهيدلاين استراتيجيز. اللي هو ايه، انا اول حاجه انا عشان ابقى اعمل نص اعلاني قوي بقى لازم اكون عارف استراتيجيات كتابه النص الاعلاني، استراتيجيات كتير قوي، اشوف انهي استراتيجيه هتناسبني بتناسب الفئه بتاعتي، واكتب من اكتب كذا استراتيجيه واشوف انهي استراتيجيه فعلا اللي هتحقق معايا نتائج. تاني حاجه الهوك اللي احنا كنا قلنا عليه، ده بيبقى فيه استراتيجيات كتير برضو، اشوف انهي استراتيجيه في الهوك القويه جدا. فعلى سبيل المثال انا في الاعلان بتاعنا ده انا قلت ايه، ليه انت كميديا باير او مسوق الكتروني بتواجهك مشكله بتواجهك مشكله في استهداف اعلانات ميتا. ده كده اسمه هوك، ده كده اسمه مصيده، شكله استراتيجيه الفضول، ان انا بصير فضولك تبقى عايز بتكلم عن مشكله وخليك تفكر في مشكله انت بتمر بيها وخليك تفكر في حل ليها، فده يخليك تقرا النص الاعلاني وتكمل قراءه النص الاعلاني. الهيدلاين بقى اللي هو النص اسمه النص الاساسي، اللي هو بيبقى تحت الاعلان، تحت الصوره او الفيديو. تحت الصوره او الفيديو بيبقى فيه كده جمله انت بتكتبها، نفس الكلام العميل بيقرا الجمله دي كده، فانت الجمله دي لازم تكون تجذب انتباهه، تخليه ان هو لما يقراها يتشد قوي، يبقى عنده فضول ليقرا النص الايه، الاعلاني. فدي كده ده كده ايه، النص الاعلاني لازم تبقى محترف الاجزاء دي عشان النص الاعلاني يكون جاهز.
بالطريقه دي انا جهزت النص الاعلاني خلاص، النص الاعلاني كده جاهز. وطبعا برضو في حاجه اسمها كوبي رايتنج استراتيجيز بقى جوه النص الاعلاني، في عوامل كتير واستراتيجيات كتير قوي بتاثر على اسلوب الكتابه، لازم تبقى انت عارفها وتبدا انت تستخدمها في الاعلانات بتاعتك. ثالث مرحله بقى هي اللي هي الكرييتيف، اللي هي المحتوى المرئي بقى. انا دلوقتي احط الاعلان بتاعي، فانا لازم اكون الاعلان بتاعي جاهز من الشكل الداخلي. الشكل الداخلي فاكرين لما قلت لكم ان انت لازم تبقى الوصف بتاع الاعلان بتاعي لازم يكون بيحكي موقف العميل بيمر بيه، موقف بقى مشكله او موقف نتيجه هو عايز يوصل لها او مشكله هو بيعاني منها، فده ايه هيجذب انتباه العميل قوي. فالصوره او الفيديو لما العميل يلاقي المحتوى الداخلي معبر عنه قوي، ده هيخليه يأثر فيه قوي، يتفاعل مع الصوره او الفيديو، ويخليه بقى ان هو يبقى عايز يتفاعل مع الاعلان اكتر. تاني حاجه التكست، النص اللي انت بتحطه على الصوره او الفيديو لازم النص ده يكون كاتب فيه مشكله هو بيعاني منها، فلما يجي يقرا يلاقي كلمه كده جمله، يلاقي ان انا عندي مشكله في اعلانات الفيسبوك مثلا، فيلاقي كده ايه تعبت من اعلانات الفيسبوك، لما يقرا الكلمه دي هيجذب انتباهه قوي. فدي او انت عايز تقول له النتيجه عايز يوصل لها، ممكن تقول له مثلا فكرت ازاي تحقق اضعاف المبيعات شهريا من اعلانات الفيسبوك، فدي نتيجه هو عايز يوصل لها، فده يخليه ان هو يتشجع ان هو يقرا النص الاعلاني، يروح بقى للمراحل اللي بعد بقى ايه بعد ما يشوف الايه الصوره او الفيديو. فالنص اللي على الصوره او الفيديو ليها عامل كبير قوي من نجاح الاعلان بتاعك. ثالث حاجه لون الصوره او الفيديو. لون الصوره او الفيديو، اللون لازم يبقى اللون ملفت يجذب انتباه العميل بتاعك. اولا لازم اللون يكون متماشي مع الكلام اللي انا بقوله، لو كلام في امل يبقى لازم اللون يكون معبر عن امل هو بيمر بيديله امل لما يشوف الصوره كده، او لون معبر عن مشكله فعلا لما يشوف الصوره يحس ان هو معبر عن مشكله. فطبعا انت لازم هنا تبقى انت فاهم في علم الالوان، ده هيفرق معاك جدا في الاعلانات. وطبعا في كلمات معينه بنلونها بلون معين، دي طبعا الحمد لله اللهم لك الحمد انا محترف انا حاجه زي كده برضو، بقيت النص المحتوى المرئي عارف كويس قوي انا ايه الالوان اللي لازم تبقى موجوده في الصوره او الفيديو عشان يجذب انتباه العميل بتاعي، عشان في ملايين من الاعلانات هو بيشوفها، انهي اعلان هيوقفه ويجذب انتباهه. فدي برضو المرحله دي بنجهزها قبل ما اعمل بقى ايه الاعلان بتاعي. اجي بقى خلاص بقى مرحله بقى انا بعمل الاعلان بقى، باجي اعمل الاعلان بختار طبعا المنصه بتاعتي، انا بختار الفيسبوك، اختار هدف الحمله الصحيح اللي هو المبيعات بقى. لو انا اخترت هدف غلط الاعلان كله هيفشل. فدي نقطه مهمه جدا. ثانيه واحده اقفل كده الصوت. تقريبا حد نام في نقفل الصوت اهو. تمام. فنيجي بقى انا بختار بقى لما اجي اعمل الاعلان بقى بختار الهدف الصحيح. انا اخترت هدف المبيعات عشان ده الهدف اللي فعلا هيوصلني للنتيجه اللي انا عايزها. فاختياري للهدف الصحيح ده مبني عليه او ينتج عنه نجاح الحمله الاعلانيه. بعد كده بعمل بقى حاجه اسمها ستراكشر. ايه الستراكشر ده هيكله الاعلان بتاعي. برسم كده هيكل الاعلان. يعني ايه برسم هيكل الاعلان؟ انا باجي استهدف لازم اكون فاهم ان انا في على سبيل المثال يعني في 3 فئات بيمثلوا لي الهيكله. في العميل اللي هو العميل جديد، عميل اول مره يشوفني اسمه عميل بارد. تاني حاجه اسمه عميل اسمه عميل دافئ، عميل سمع عن المنتج بتاعي وتفاعل معايا قبل كده من الاعلانات بتاعتي، ده اسمه عميل دافئ. ثالث عميل اسمه عميل ساخن اللي هو اسمه الهوت اودينس. عميل ساخن ده يعني عميل بقى تفاعل مع اعلاناتي اكتر، شاف اعلاني اكتر من مره. فكل فئه من الفئات دي في الاعلان انا بوجه لها الاعلان بتاعي، ولكل عميل من دول ليه طريقه معينه في الاستهداف واسلوب معين في الاعلان. بعد كده طبعا بشوف بقى ايه الافكار اللي انا هستخدمها في الميديا باينج بقى بتاعتي. يعني يا ترى انا هستخدم بقى هعمل بقى في استشاره مجانيه. انا الفكره ان انا عايز الناس تحجز استشاره مجانيه ولا هيبقى ايه. فانت بتشوف انت ايه الفكره اللي انت طبعا بتاخدها من التسويق. يعني ايه الفكره اللي انت هتحطها في الميديا باينج تعمل ضجه جامده جدا وتخلي العميل ان هو يجرب معاك. الحاجه اللي بعد كده بتعمل تيستنج بقى، تعمل اختبارات.
ما ينفعش ان انا اعمل اعلان وما اختبرش، لا انا بقعد اختبر اكتر من اعلان، اختبر اكتر من تصميم، اختبر اكتر من نص اعلاني عشان اشوف اني نص اعلاني هو اللي هيجيب لي نتيجه، اني محتوى مرئي هو اللي هيجيب لي نتيجه. فدي نقطه مهمه جدا. للاسف ناس كتير ما بيعملوش اختبارات. الاختبارات دي هتخليك ان انت اولا بنعمل اختبارات بفلوس قليله قوي عشان تخلينا نعمل ايه، نعمل تيست كده، اختبار للسوق. يعني نعمل في يعني المهندسين البترول، لو انتوا عارفين مهندسين بترول هتلاقوا ان هم بيعملوا قبل ما يجي يحفر للبترول بيعمل حاجه اسمها مجسه. المجسه دي آلة كده بتضرب بالحديد عشان يعرف ان هنا في بترول ولا لا، بدل ما يحفر ويعمل هو بيختبر الارض الاول. فهي دي نفس الكلام، استراتيجيه الاختبارات، بتختبر بفلوس قليله عشان تعرف اني نص اعلان جايب نتيجه، اني محتوى مرئي جايب نتيجه. بعد كده بقى بتزود بقى الايه البادجت بتاعك او الميزانيه، وتعمل بقى ايه وتوصل للناس اكتر، تحقق ايه نتائج اكتر. بعد ممكن كده تقول لنا فترة التستنج دي بتاخد قد ايه؟ فتره التستنج دي، يعني اسيب الاعلان او الكامبين اللي انا هعمل لها تستنج كام يوم مثلا؟ التستنج المفروض اللي هو يعني بنتكلم مش اقل من اسبوع، او يعني هنقول على الاقل 5 ايام، بس المفروض اسبوع عشان تبقى الفيسبوك يبدا يشتغل. وساعات بقول لو البادجت بتاعتي كويسه ممكن 4-5 ايام، بس هي انا عن نفسي كمحمد بعمل اختبارات من اسبوع ل 10 ايام عشان اختبر وادي فرصه للفيسبوك ان هو خلاص يقول لي اني بقى نص اعلان جايب نتيجه. بشغل اكتر من نص اعلاني واشغل اكتر من محتوى طب مرئي. هي تنفع نسبة على الايام يا دكتور؟ الايه؟ تنفع نسبة على الايام، يعني مثلا الاعلان انا هشغله وليكن اسبوع ل 10 ايام، التستنج مثلا في ال 10 ايام اخليه يومين وبعد كده ابدا اعد 8 ايام. لا هو المفروض ان احنا بص، هو المفروض ان انا زي ما قلت التستنج انت تخليه 7 ايام كاملين عشان تدي فرصه للفيسبوك ان هو يختبر بشكل كامل. ولان ساعات الناس بتبقى مش موجوده مثلا النهارده على المنصه، جزء منهم موجود على المنصه، تاني يوم بيبداوا يزيدوا، تالت يوم بيزيدوا. على سبيل المثال اخر الايام الاسبوع الناس بتتفاعل اكتر في اخر ايام الاسبوع عن اول ايام الاسبوع. فانت لما تدي التستنج بتاعك مده اطول، ده كده معناه ان انت اختبارك كده دقيق جدا. طب لو انا البادجت بتاعتي مش هتستحمل، فانا بعمل ايه؟ ايوه هي دي. بضطر ان انا اقول من 3 ل 4 ايام، اعمل اختبارات من 3 4 ايام. دي في حاله ان انا خلاص بقى البادجت بتاعتي قليله، الميزانيه بتاعتي قليله. لكن لو انا ميزانيتي كويسه لا تمام. طب يعني بنقول ايه، بنبدا البادجت بقد ايه؟ المفروض اقل حاجه بتبدا بيها $5 في اليوم. $5 يعني 250 جنيه في اليوم، ده تيستنج. عايز اقول لك يعني انا مش بعمل نسبة على الميزانيه اللي انا البادجت اللي انا طالع بيها، يعني مثلا احط مثلا 20% تيستنج على الميزانيه، وايا كان بقى هي الميزانيه قد ايه، 1000 10000 5000، 20% كفايه للتستنج مع المده على حسب ما تظبط. مفيش مشكله، 20% تبقى كويسه، بس اهم حاجه ال 20% دي ما يقابلها بالدولار على الاقل $5. عايز اقول لك انت عارف انا ده بالنسبه لحسابات فيسبوك يعني. بالنسبه لحسابات الفيسبوك، بالظبط بالنسبه لحسابات الفيسبوك. بالنسبه لحسابات الفيسبوك عشان تعمل تيستنج ناجح تبدا في التيستنج من $15 ل $30 في اليوم. من 15 ل $30 في اليوم. انا بعمل كده، وعايز اقول لك بيخليني بقى من بعد 3 4 ايام كده انا خلاص بعرف النتيجه على طول، بعرف ان اني محتوى اني نص مرئي ناجحين. لاني انا حاطط بادجت كبيره قوي. الفيسبوك نفسه اللي دلوقتي بقى يوصف ده ان الميزانيه اليوميه تبقى كبيره، بنتكلم من $15 فيما فوق لحد $30. معلش، لو انا مثلا هعمل كامبين ديت اللي هتست بيها، الكامبين مثلا جواها 3 ادسيت، فانا هخليها سي بي او ولا اي بي او ال $15 لكل لا ادسيت $15، ولا الكامبين لا اخليها بص، توزعهم تلقائي؟ في التستنج دايما بنستخدم الاي بي او مش السي بي او. طب ده ليه؟ الاي بي او اللي هو ان انت تحط الميزانيه بتاعتك في مستوى المجموعه الاعلانيه. فكده كل مجموعه اعلانيه فيها ميزانيه محدده. طب ليه انا ما حطيتش الميزانيه في مستوى الحمله الاعلانيه، الكامبين ليفل؟ مفيش ادسيت تصرف اكتر من الثانيه. الله ينور عليك. عشان انا ده اسمه تيستنج، اختبار. كل عايز اختبر كل مجموعه اعلانيه اديها فرصتها للاخر. ما بقاش انا اديت مجموعه اعلانيه فلوس اكتر فجاه الاقي النتيجه بتاعت المجموعه الاعلانيه اللي خدت فلوس اكتر نتيجها اكتر من المجموعه الاعلانيه الثانيه عشان انا اديت المجموعه الاعلانيه الثانيه فلوس اقل. يعني ممكن تبقى هي هنا النتائج زادت عشان انا هنا زودت الفلوس وهنا قللت الفلوس. لا،
انا هنا عايز اثبت كل حاجه، وعايز اختبر الصوره او الفيديو او الايه او النص الاعلاني والمحتوى المرئي. فبثبت كل العوامل مثلا الاخرى. لو انا عامل 3 ادست جوه كامبين، بخلي كل ادست ب $15 ولا ب $5 عشان يبقى توتال $15؟ لا، كل ادست لو انا في ميزانيه عندي كويسه يبقى كل ادست ب $15. طب انا لو انا الرقم كبير فهعمل بقى ايه؟ هعمل كل ادست بتبقى ب $5. فاهمني؟ هي مبنيه بقى الجزء يعني كده الاساس ان انت الاختبارات تحط الميزانيه في كل مجموعه اعلانيه منفصله لوحدها. الميزانيه بقى لو انا معايا ميزانيه كبيره ده يبقى افضل، لو انا ميزانيتي قليله ببدا بقى بميزانيه قليله $5. طب لو سمحت يا هندسه بعد اذنك، هو اتفضل. مش انا المفروض لما احط البادجت للكامبين ككل، مم. الفيسبوك اصلا بيقسمها بناء على افضل محتوى شغال؟ حلو جدا. ليه انا بعمل كده؟ ليه بقول تحط في المجموعه الاعلانيه الميزانيه في المجموعه الاعلانيه، ما تحطهاش في في مستوى الحمله الاعلانيه؟ لان السي بي او لما بيشتغل ازاي؟ اللي بيحصل ان بيشغل المجموعات 3 مجموعات اعلانيه. اللي بيحصل ان هو بيشوف من اول الايام على طول، اول ما الاعلان يشتغل بيشوف انهي مجموعه اعلانيه ممكن تجيب لك نتائج احسن، ودي اللي بيحط فيها الفلوس، دي اللي بيديها ايه؟ الفلوس اكتر. ما بيصبرش ان هو يستنى يشوف المجموعات الاعلانيه التانيين. فبالتالي ان ممكن مجموعه اعلانيه النهارده كانت جايبه نتائج، ومجموعه اعلانيه الثانيه ما كانتش جايبه نتائج النهارده، فيدي المجموعه الاعلانيه كانت جايبه نتائج يديها فلوس اكتر. يجي تاني يوم بقى المجموعه الاعلانيه اللي كانت جايبه نتائج اقل امبارح مش هيديها فلوس كتير. خلاص هو خلاص خد القرار ان هي المجموعه الاعلانيه دي من الاول تفاعلها قليل، فهي ايه؟ مش كويسه، مع ان ده غلط. لازم تخلي الفيسبوك يصرف الميزانيه لكل مجموعه اعلانيه منفصله مع وقت طويل، لان وارد الفئه اللي انت بتستهدفها دي النهارده مش موجودين، بكره موجودين. فممكن حاجه زي كده بتضلل. عشان كده بنقول لما تيجي تعمل اختبارات ما بنحطش الفلوس بتاعتنا في المستوى الحمله الاعلانيه في السي بي او، لان الفيسبوك هو عايز يصرف الفلوس على احسن اداء على طول، مش ما بيصبرش على الاختبارات كتير، فعلى طول هو السي بي او وخليه هو اللي يقرر انهي اللي احسن. ما هو السي بي او لما يقرر ان هو الاحسن، هو زي ما قلت ان هو من اول لما الحمله الاعلانيه تشتغل هيشوف على طول انهي مجموعه اعلانيه بتجيب نتائج اكتر، وهيبدا يديها البادجت بتاعته كلها. مع ان النتائج المجموعات الاعلانيه الثانيه ممكن هو لو كان صبر عليها كانت هتحقق نتائج احسن، ويمكن احسن من المجموعه الاعلانيه اللي هو حط فيها الفلوس كلها. فالاختبارات كده ما بتبقاش دقيقه، اختبارات مش دقيقه. عشان كده بقول انا عايز يكون عندي دقه في الاختبارات. عايز لما اقول انا هعمل هختار الفئه دي هي دي، او المجموعه الاعلانيه دي هي اللي احط فيها سكيلينج بقى، هعمل سكيلينج بقى، احط فيها الميزانيه، اكبر فيها الميزانيه، تبقى هي فعلا تجيب لي نتائج اكتر. فاللي في مرحله السكيلينج بقى احنا بنستخدم السي بي او، لكن في التستنج بنستخدم الاي بي او، نحط الميزانيه بتاعتنا في مستوى المجموعه الاعلانيه. تمام. طيب لو سمحت يا هندسه معلش اخر سؤال. اتفضل. طالما انا كده بعمل تيست والمده مفتوحه معايا من 5 ل 7 ايام، اسيب الجمهور المستهدف يبقى ادفانتج ولا احدده انا؟ برضه بيبقى ادفانتج، برضه انا بستخدم الادفانتج، بس انا في كل مجموعه اعلانيه بحط بقى ايه؟ مثلا هنا نص اعلاني بيتكلم عن فئه معينه، وهنا المجموعه الاعلانيه الثانيه نص اعلاني بيتكلم عن فئه ثانيه خالص، المجموعه الاعلانيه الثالثه بيتكلم في نص اعلاني عن فئه رابعه خالص، وهكذا. فده كده انت عامل برضه الادفانتج بلس، بس عامل اختلاف للفئه اللي انت بتستخدمها من خلال النص الاعلاني ومن خلال المحتوى المرئي. مختلف في كل مجموعه اعلانيه، مختلفين عن المجموعه الاعلانيه الثانيه. تمام، تسلم يا هندسه، شكرا. العفو يا هندسه. بعد كده بقى، بعد ما نعمل الاختبارات بقى، نيجي مرحله بقى نحلل الاداء. لازم اكون عارف ازاي احلل الاداء الحمله الاعلانيه بتاعتي. اقعد احلل، لازم اكون عارف المؤشرات. عايز اقول لكم اللي بيفرق ما بين حد بيعمل اعلانات وحد تاني هو التحليل. كل ما اكون انا فاهم في التحليل قوي، كل ما انا اعرف انا كده نجحت ليه وفشلت ليه. فهنا لازم اخش في مرحله التحليل عشان ابدا بقى ان انا اخش بعد كده على مرحله بقى الاوبتمايزيشن، احسن بقى الاعلان. خلاص انا لما حللت عرفت ان عندي مشكله في النص الاعلاني، فابدا بقى ان انا اغير النص الاعلاني، اعدل فيه، احسن فيه،
بعد كده بقى لما خلاص اعمل الاعلان واحقق نتائج بقى ويجي لي نتائج ثابته بقى لمده مثلا 7 ايام 10 ايام، عندي بقى نتائج ثابته ما شاء الله، بحقق مبيعات، بعديها بقى بفكر في السكيلينج. لكن قبل كده ما بفكرش في السكيلينج او ان انا اتوسع واضيف ميزانيه جديده وازود الميزانيه كشكل من اشكال السكيلينج، يعني ان انا ازود الميزانيه عشان اوصل للناس اكتر واحقق نتائج اكتر. ما بفكرش فيها غير لما اكون بوصل لنتائج ثابته معايا واحقق نتائج ثابته معايا من الاعلان بتاعي. بعد كده بقى في مرحله ما بعد بقى الاعلان بقى، ان انا خلاص انا عملت الاعلان بقى وحقق لي نتائج ومبيعات، ببدا بقى ان انا اعمل بقى اعيد استهداف الناس تاني بقى، وعن طريق السوشيال ميديا ماركتنج وعن طريق الايميل ماركتنج، وطبعا عن طريق الاس ام اس ماركتنج بقى، وجروب، وحط الناس بقى اللي انا هاخدهم بقى وده خلاص خدوا اشتروا المنتج او الخدمه بتاعتي، احطهم بقى في جروب بقى، وابدا اعمل لهم بقى برامج ولاء بقى، وابدا بقى ان انا ابيع لهم اكتر من مره واديهم بقى خصومات. فبالتالي انا كده بكسب كمان حتى في مراحل ما بعد الاعلان. الناس اللي اشترت مني بضيفهم في جروب وابدا ان انا ابيع لهم اكتر من مره، وخلاص انا دفعت في العميل ده مره واحده بس، بعد كده انا بدفع بقى، ما بدفعش فيه تاني بقى، خلاص بكسب منه من غير اي تكاليف تانيه. في نفس الوقت لو انا عميل ما اشتراش من اول مره، بعمل بقى من بعد الاعلان الاولاني بستضيفه بقى باعلانات تانيه بقى اللي هو الري تارجتنج ادز، وابدا بقى ان انا اروح له بقى بالايميل ماركتنج بالسوشيال ميديا ماركتنج بقى لحد ما يشتري ويتم عمليه الشراء ويخش في جروب، وابدا بقى ان انا ابيع له اكتر من مره. بالتالي الاعلانات في الوقت ده بتكون ان انا بحقق منها نتائج ومبيعات كبيره قوي. خلاص انا في الوقت ده حتى في المنافسه، في ظل المنافسه انا ما بقاش هاممني اي حاجه، حتى لو سعر الرساله عالي او سعر المبيع عالي ما بيهمنيش، لاني انا بكسب كتير قوي حتى ما بعد الاعلان، والعميل بكسب منه اكتر من مره. دكتور محمد، هو انا ممكن استفسر من حضرتك على سؤال صغير اتفضلي. خاص بالتسويق؟ اتفضلي. بص يا فندم، هو لو في حد بيقدم منتج معين، المنتج ده محقق نتائج ممتازه على مدار 12 سنه، تمام؟ فجي حد من العملاء اخذ منه تقريبا 10 15 20 مره، وبعدين هو عمل اعلان ممول على الفيسبوك للمنتج ده وقال يا جماعه المنتج ده ممتاز جدا، ولو حد اخذ المنتج ده وما جابش معاه نتيجه هيسترد فلوسه بالكامل. تمام تمام. المنتج نفس التركيبه، نفس كل حاجه، كله بالمقاس يعني. جميل. طيب جت بعد كده بدأ العملاء يتهكموا وبداوا ان هم في الكومنتس بتاعت الاعلان لا ده بوظت مثلا وات ايفر، هي كانت حاجه للشعر يعني، بوظت شعري، دي عملت حرق فروه الجلد، دي مش عارف ايه، دي ايه. طب فبدا صاحب الاعلان او صاحب المنتج بيقول له طيب انا عايز اعرف، ممكن تصور لي ايه المشكله اللي عندك؟ فبدات ما خلاص داب بقى، ما ردش خالص. ايوه. بعد كده لا انا ده حصل مشكله وانا هشتكيك لحمايه المستهلك، انا هعمل انا كذا انا كذا. وبالفعل المنتج ما فيهوش مشكله. ايوه. طب هل انا هنا غلطت في الجزئيه دي في الاعلان، ان انا قلت لو انت المنتج ما عجبكش هتسترد فلوسك بالكامل، بس ده عن ثقه لان الحاجه دي بقى لها 15 لا ولا خالص. 12 سنه شغاله كويس؟ لا خالص، ما بالعكس ده اسمه ضمان يعني. امال ايه بقى الدروب هنا فين؟ عايزه اعرف. هي الدروب ان ساعات كتير قوي مثلا الاعلان بيروح لمنافسين، وده حصل معايا انا شخصيا يعني. انا كتير مثلا من اعلاناتي اكون بطلع بتكلم في الفيديو والاقي حد بيعمل لي كده ايموجي اللي هو الغضبان ده وعايز يبوظ لي الريتش. حصل فعلا فعادي عادي خالص. بص ده طبيعي وبيحصل. الفكره ان انت تبقي مجهزه اراء عملاء، ناس فعلا اشتروا المنتج او الخدمه هم اللي يتكلموا. يعني انت لو عملتي اعلان وعملتي فيديو لحد بيتكلم ان ازاي هو استخدم المنتج بتاعك وفرق معاه، ده هيبقى قوي جدا، هيدي للناس ثقه اكتر. وعادي حته ان حد يخش يتكلم ويعمل حاجه زي كده، كتير قوي بيبقوا عايزين يوقعوا الاعلان. فانت عادي ما تتضايقيش وتكملي، لو الدنيا كويسه ما فيش اي مشكله تكملي، وانت تبقى عندك اراء عملاء. السوشيال بروف مهم قوي، عشان ده اللي هيدي ثقه للعميل اللي هو يشتري منك المنتج او الخدمه.
بس فده انت تبقي مجهزاه تمام. وما تقلقيش خالص. ده بيحصل معانا كلنا، ناس كتير عايزه تخش توقع الاعلان بالذات لما تلاقي هو انا بس اللي خلاني مستغربه بس يا دكتور ايه، م. ان انا في الاول لما كنت بقدم المنتج ده انا ما كنت بقدمه بشكل ايه م. بسيط. ايوه فوجئت ان انا ناس بتجيب لي اعلانات من على الفيسبوك بتقول لي بصي المنتج بتاعك عامل ايه، بصي المنتج بتاعك محقق ايه، ايوه وناس بالظبط. مصوره شعرها بشكل خرافي. ايوه طب بعدين لما بدات انتشر لقيت بقى ايه، وعملت اعلان على الفيسبوك لقيت اللي حاصل ده، فبقيت مستغربه ايه اللي بيحصل. لا هو زي ما انا هي بقول نفس لك. التركيبه، ايه اللي حاصل؟ فانا كده فهمت الجزئيه دي من حضرتك. لا ده طبيعي جدا. اه توفيق ان شاء اشكرك الله. يا دكتور محمد، العفو. ازعجتك. لا ولا يهمك خالص، اشكرك، لا ولا يهمك. ربنا يعزك، ربنا يعزك، اتفضل. فنيجي بقى نرجع تاني للجزء ده. فانا كده الاعلان بتاعي انا مشيت بقى في كل المراحل. الاعلان بتاعي حتى في ظل المنافسه انا خلاص، انا بقى عندي ناس بتشتري المنتج وحطيتهم في الجروب ده بيزيد. اي منتج انا بعمله جديد، اي خدمه انا بعملها جديده بضيفها للعملاء دول وبيشتروا خلاص. طول ما هم بيشتروا انا ما اتكلفتش حاجه تاني. بقى عندي جمهور كبير جدا مستعد يشتري مني اي حاجه. انا حتى في ظل المنافسه الشديده انا ما ببقاش قلقان، لان اصلا انا اوريدي انا ببيع للناس دي وبحقق نتائج من الناس دي من غير تكاليف. خلاص انا كلفت مره واحده بس. فهتلاقي ان ده اسمه نظام التسويق المتكامل. بقى انا مع العميل لحد ما يشتري واخليه يشتري مني اكتر من مره، فبالتالي انا مستفاد، ما عنديش اي مشكله خالص. وفي نفس الوقت العملاء دول انا بستفاد منهم بقى، ان انا باخد منهم اراء عملاء وابدا ان انا اخدها واعمل بيها اعلانات بقى تدي ثقه للناس اللي بتشوف الاعلان بتاعي لاول مره وتشوف خدماتي لاول مره. لما تلاقي ان في ناس بتستخدمه هيتشجعوا ان هم يشتروا مني المنتج او الخدمه بتاعتي. خليني بقى اوريكم بقى تطبيق على الاستراتيجيه اللي انا وريتها لكم دي. الكلام ده امتى؟ لو بصيتوا كده الكلام ده لو بصيتوا في التاريخ كده تلاقوا 14/5 اهو، والنهارده 21/5 ولحد 21/5 انا جيت عملت الاعلان ده خلال الاسبوع اللي انتوا داخلين منه في الويبينار، واستخدمت فيه الاستراتيجيه اللي انا شرحتها دي دلوقتي. وجيت عملت اعلانين. اول اعلان جبت 14 ليد. انا بعمل اعلان سيلز، مبيعات. خلي بالكم المبيعات ده سعره عالي جدا. ووديت الناس تشوف الاعلان وتروح على الويب سايت وتسجل في الويبينار. فعملت 74 تسجيل، وكان سعر الليد كان 17. وانا هنا انا زي ما قلت انا بعمل حاجه اسمها الكاستم كونفرجن، حدث معين بخلي الفيسبوك يفهم ان انا اللي يسجل في النموذج ده يظهر له صفحه شكرا ان انت سجلت. ده كده يبقى اسمه سجل، ده كده سجل معايا في الويبينار. فبعمل كده الحدث وفاهم الفيسبوك كده، ويبدا بقى يجيب ناس تشوف الاعلان ويحققوا الهدف اللي انا عايزه. وكان السعر كام؟ 17 جنيه. الليد الواحده وقفت عليا ب 17 جنيه. الاعلان الثاني اللي انا عملته برضو خلال الاربع خمس ايام دول عملت 86 جبت 86 ليد، وعملت او سعر الليد ب 18 جنيه. انا كنت بصرف في اليوم تقريبا، كنت بصرف كام؟ كنت بصرف $10 يعني. كمان صرفت كمان اقل من الطبيعي اللي انا بصرفه في العاده من 20 ل $25 في اليوم. لا انا في المره دي صرفت $10، استخدمت الاستراتيجيه دي وطبقتها. خليني بقى اشوف كده. انا سالت الشات جي بي تي قلت له ايه يعني، عشان قبل ما اقول لكم الطبيعي سعر الليد كام. الميديا بايرز فيكم يكون عارف ان سعر الليد عالي جدا جدا في الطبيعي، وده الطبيعي يعني. وبالاخص كمان لو انت بتعمل اعلان مبيعات يخشوا يسجلوا ليد في الموقع الالكتروني. سالت الشات جي بي تي قلت له انا دلوقتي عايز اعرف متوسط سعر الليد كام في الويبينار لو انا بعمل لو انا عملت اعلان عن طريق الموقع الالكتروني. بصوا قال لي ايه؟ قال لي لو انت بتتكلم في التسويق الرقمي، مجالات التسويق الرقمي والكورسات، فمتوسط سعر الليد من $1 ل $5. يعني بنتكلم من 50 جنيه ل 250 جنيه. لو صحه وتغذيه من $2 ل $8. لو اعمال واستشارات من $5 ل $15. لو مجالات بقى زي العقارات والماليه من $10 ل $30. ده سعر الليد ده، وده يبقى حلو قوي. فقلت له طب انا بقى ايه في السلايد اللي بعديها؟ قلت له طب انا هو طبعا هنا قال لي ان سعر الليد ان يكون ممتاز لو اقل من $5.
قال لي لو اقل من $5 يبقى سعر الليد ممتاز. بعد كده رحت قلت له ايه، كتبت له قلت له طب انا لو انا سعر الليد 17 جنيه كده يبقى كويس ولا مش كويس؟ قول لي كده بطريقه علميه وبشكل علمي. راح قال لي ايه، قال لي 17 جنيه، لو انت الليد ب 17 جنيه يبقى انت كده حققت، يبقى كده تقريبا ب $0.35 كده يبقى التقييم العملي. بص قال لي كده التقييم العملي سعر ممتاز جدا، انت كده ممتاز بالمعايير السوق في مصر والشرق الاوسط، خصوصا لو الليد حقيقي ومسجل عن قصد. بعد كده راح قال لي ايه، حتى بالمقارنه بالسوق العالمي اقل من $1 الليد في الويبينار يعتبر اداء قوي. فده ان انا حبيت ان انا اوريكم الاستراتيجيه اللي انا شرحتها دي بشكل عملي، انا فعلا استخدمتها وحققت بيها نتائج وطبقتها ليا انا بقى، مش لعملائي بقى، لا ده انا ليا انا، وخلال الايام دي منها لحد النهارده، كان اخر يوم في ناس سجلت النهارده. فده كده كانت كل حاجه في الاستراتيجيه دي، وكانت كل حاجه في الاستراتيجيه القويه والست اسرار. في ناس طبعا بالنسبه لها بتقول بقى يعني حاجه كده اللي هو بس انا عايز بقى اتغير بقى، لو انا فهمت منك واتعلمت واستفدت، بس انا عايز بقى يكون جوايا تغيير قوي في اعلاناتي، انقل اعلاناتي بقى لمرحله ثانيه والطريقه ثانيه. فاسمحوا لي ان انا كده ايه اعرض عليكم يعني من 10 دقائق كده، 10 دقائق باذن الله هعرض عليكم ثانيه واحده، هعرض عليكم البرنامج ده هيخليكم لو انتوا عايزين تحترفوا بقى وتوصلوا للنتيجه اللي انا وصلت لها، وان شاء الله توصلوا لاحسن كمان منها. فخليني اعرض عليكم برنامج اسرار محترفين اعلانات الفيسبوك، وكمان هعرض عليكم صديقي من الاصدقاء اللي حضروا اكتر من عميل، اللي انا طبعا اتشرفت ان انا استاذنتهم ان هم يحضروا معانا الويبينار. منهم صديقي واخويا الاستاذ محمد. بعد ما هوريكم الاول البرنامج وهيقول هو نتيجه البرنامج اللي اتعلموا معايا، والاشخاص برضو التانيين اللي اتعلموا معايا ايه اللي هو برنامج اسرار محترفين اعلانات الفيسبوك، وانا وريتكم بشكل عملي انا مع نفسي النتيجه كانت عامله ازاي. خليني اقول لكم ان انا جهزت لكم ايه، جهزت لكم ان انا هعمل لكم عملت لكم كده اقسام في البرنامج ده. برنامج هيعرفك اولا تفهم ايه هو البيزنس، فهم البيزنس وازاي تعرف تفهم ارقام البيزنس، وتتعلم بقى افضل استراتيجيات الاعلان، وازاي تتوسع بقى بشكل عملي واحترافي في الاعلانات، وتتعلم بقى استراتيجيه التسويق المتكامل بقى بالتفصيل، واستراتيجيه طريقه المعادله الرابعه. وكمان في قسم برضو في نفس البرنامج ده بنتكلم عن ايه، بنتكلم بقى عن القمع الفيسبوك بقى، وبنتكلم عن ازاي بقى هيكله الحمله الاعلانيه، وازاي تنقل العميل من المرحله الاولى في الاعلانات الى المراحل اللي بعد كده لحد ما يشتري منك ويوصل لمرحله الشراء، وكمان تخليه يشتري منك اكتر من مره. فانت بالتالي الاعلانات تدخل لك بقى ايه ارباح او مبيعات كبيره جدا باستمرار ثابته، وبالعكس بتتزايد وانت بتتوسع. وبرضو في نفس البرنامج في قسم عن بقى ازاي بقى تعمل بقى الرساله التسويقيه بتاعتك وتخاطب الجمهور محدد، تخاطب جمهور محدد، وازاي بقى بتستخدم بقى استراتيجيه وتعمل عرض مغري قوي جدا لا يقاوم، تخلي العميل ان هو يشتري منك ويخليك محترف بقى الاعلانات، وتخلي العميل ان هو يروح لمرحله الشراء على طول من الاعلانات بتاعتك. وكمان هعلمك في نفس البرنامج احتراف منهجيه بقى قويه جدا، منهجيه بقى في النص الاعلاني والمحتوى المرئي، يضمن لك ان المحتوى المرئي بتاعك هيبقى قاتل، يلفت الانتباه ونظر العميل ويخليه ان هو فعلا يتفاعل مع الاعلان بتاعك. وكمان عملت قسم بقى، القسم ده هيخليك محترف تحليلات الاعلانات، لازم تبقى انت محترف تحليلات الاعلانات، تبقى عارف ازاي ايه هي المشكله في الاعلان، وازاي احل المشكله، والمشكله فين، ولو الاعلان نجح من ايه بالظبط احسنه واطوره بدل الاعلان ناجح. فعملت قسم للاحتراف الجزء ده التحليلات، لان انت لازم تبقى فاهم في الحاجه اللي انت بتعمل فيها اعلانات. واخر قسم بقى اللي هو ازاي انت بقى
بتحقق مبيعات ده من الاعلانات بتاعتك من خلال استراتيجيه نظام التسويق المتكامل اللي بتطبقها بقى خطوه خطوه، وبمشي بيك مراحل خطوه خطوه عشان تحترف الجزء ده وتبقى الجزء ده يعني عايز اقول يعني نقطه تحول في حياتك كميديا باير او حتى انت كصاحب بزنس بتعمل اعلانات لنفسك. طيب في برضه قسم برضه صح، في قسم اللي انا عامله اللي هو المشاكل، عملت قسم بتكلم فيه بس عن مشاكل الاعلانات، يعني بتكلم فيه عن المشاكل الاعلانات اللي هي دايما بتواجه اي ميديا بايرز او اي مسوق الكتروني او اي صاحب بزنس بيعمل اعلانات، ودايما بيبقى فيه تحديثات للمشاكل دي. كل مشكله بتقابلنا بحطها عشان تبقى انت لازم تبقى عارف المشاكل، لازم ما يبقاش في مشاكل تقف قدامك، لازم تتعلم ازاي تحل المشاكل. وده حاجه اللي انا اتعلمتها، ما ينفعش انا ما بقتش عارف اقول انا ما اعرفش، كلمه ما اعرفش دي ما بعرفش اقولها، الحمد لله اللهم لك الحمد، احترفت ان انا عارف ازاي احل المشاكل اللي بتواجهني، عارف مشاكل كتير قوي عشان تخليني ان انا لما اخش استشاره من الاستشارات اكون فاهم كويس قوي، واعرف كمان ايه المشاكل اللي العميل بيمر بيها واحل له المشكله بتاعته. القسم بقى الثامن بقى ان انت ازاي تحقق النتائج مطلوبه بوقت معين. يعني كتير قوي بيبقى ميديا باير عايزين يحققوا نتيجه معينه، او صاحب بيزنس عايز يحقق نتيجه معينه، ما يعرفش هو ازاي يوصل للنتيجه دي. بناء عليه عملت قسم معين باستراتيجيات معينه يخليك كل استراتيجيه تخليك تحقق نتيجه معينه اللي انت عايزها. انا عايز اوصل لمبيعات معينه، رقم معين مبيعات، عشان توصل له لازم تمشي على خطوات معينه وبطريقه معينه. طيب البرنامج التدريبي ده لمين؟ البرنامج التدريبي ده زي ما قلنا لو انت ميديا باير او مسوق الكتروني ولسه طبعا برضو ايه ان انت لسه بادئ بقى في المجال مثلا وعايز تحقق نتيجه كبيره من الاعلانات بتاعتك، فده يبقى البرنامج ده مناسب ليك. او انت لو انت فريلانسر انت بتعمل اعلانات للغير بس انت مش شغال في شركه، برضو ده هيبقى البرنامج ده مفيد جدا، برنامج تدريبي مفيد جدا ليك. او لو انت ميديا باير او مسوق الكتروني وعايز ان انت تحترف اكتر بقى، ان انت عايز تنقل مهاراتك بقى لمستوى عالي اكبر في الاعلانات، فبرضه البرنامج ده هيكون مناسب ليك جدا. او لو انت عندك بقى شركه تسويق وعايز تطور من مهارات الفريق بتاعك، فده برضه البرنامج ده هيفيدك جدا، وتبقى فاهم طبعا انت فاهم ازاي الفريق بتاعك بيشتغل ازاي وتوجههم كمان، لان ده نقطه مهمه قوي. او ان انت صاحب بيزنس بتعمل اعلانات بنفسك وعايز انت بقى تحترف الجزء ده وتحقق نتائج، وحتى لو بعد كده اولا وفرت على نفسك فلوس ان انت تجيب حد يعمل اعلانات، بعد كده لو انت جبت حد حتى تعينه يعمل لك اعلانات تكون انت فاهم كويس قوي وتبقى فاهم في البيزنس بتاعك وتعرف تحلل كل حاجه محدش يضحك عليك. فده البرنامج التدريبي ده برضه هيفيدك جدا. او لو انت شخص لسه مبتدئ في الاعلانات بقى وعايز تاخد بقى خطوه خطوه وتبقى فاهم بقى، امشي معاك في مراحل خطوه خطوه لحد ما تحترف، ده برضو البرنامج ده انا بمشي فيه خطوه خطوه لحد الاحتراف. طيب خليني كده اشرح لكم بقى حاجه بسيطه جدا، ان البرنامج ده برنامج الاسرار محترفين اعلانات الفيسبوك، دي مش الاسعار بتاعته خالص، ولكن انا كمحمد انا كنت نفسي لو انا هحط الاسعار احط قيمه، دي قيمه الحاجه دي، ولكن ده مش سعرها انا هقوله لكم ايه بعد شويه. القيمه لو انا مثلا البرنامج اللي انا قلت لكم عليه ده هو برنامج مش كورس بس كده، لا ده كورس بتتعلم فيه باستمرار. يعني ايه باستمرار؟ يعني اشتراك لمده سنه في فيديوهات مسجله، وكل اسبوعين بضيف لك حاجه جديده، يعني حتى هتلاقي كل اسبوعين بضيف لك حاجه جديده استراتيجيه جديده، حاجه تحديثات جديده، حاجه جديده بعلمها لك في المجال ده. بيخليك ان انت مش محتاج ان انت تاخد كورسات تاني، بيخليك ان انت تتعلم باستمرار، مش حاجه باخدها كده وخلاص، لا لمده سنه كامله بتعلم باستمرار، مش تحديثات بس، لا استراتيجيات جديده في اقسام زي قسم التسويق والنص الاعلاني والمحتوى المرئي والاعلانات، استراتيجيات جديده والبيزنس، كل ده بنتعلمه خلال سنه كامله، كل اسبوعين بنضيف حاجه جديده. لو بصينا هنلاقي ان قيمه بس البرنامج لوحده قيمته لوحده يعني انا لو انا احط قيمه 10000 جنيه. بعد كده لو انا حطيت اعلمك حاجه جديده كل اسبوعين، يعني لو دي هحط لها انا قيمه مثلا، هحط لها مثلا قيمه 5000 جنيه مثلا. يعني لو انا هحط بقى قيمه ثانيه ان انا كمان عامل مع البرنامج ده استشاره جماعيه كل اسبوعين، انا الاستشاره معايا بشكل فردي $200. انا بقى ضفت ان انت لما انت كميديا باير او صاحب بيزنس، حتى لما تتعلم حاجه بتواجهك مشاكل، محتاج حد يخش معاك باستمرار توري له المشكله اللي انت بتواجهك،
فانا عملت ايه؟ ده عملت ان انا الاوفر بتاعي ان انا كل اسبوعين هيكون في زوم ميتنج للي هيشتركوا معانا في البرنامج التدريبي. الزوم ميتنج ده بنخش فيه لمده ساعه، بتوريني المشاكل اللي بتواجهك بحلها معاك، ودي بتخليك ان انت خلاص في حد منتور، في حد بيوجهك، مش ما خدتش اتعلمت حاجه كده وخلاص، لا، في حد بيوجهك باستمرار. فده يخليك ان انت ما عندكش اي مشكله، لو واجهك اي حاجه في حد في ظهرك يقدر يساعدك، يقدر يوجهك. ما دايما المشاكل اللي بسمعها كل الكورسات بتتعلم الحاجه وخلاص، بتبقى عايز حد يفيدك في مشاكل، انت لازم في مشاكل هتقابلك. لو جيت فكرت تاخد مع حد منهم اي استشاره، تاخد استشاره مش اقل من 5-10,000 جنيه، فطبعا رقم كبير جدا. تخيل ده انت هتاخده ضمن الاشتراك لمده سنه كامله، كل اسبوعين زوم ميتنج، فنخش معاك توريني، عايز حتى لو انت عايز تسال عن استفسار معين بتخش تساله واقول لك واجاوب لك عليه. برضو قيمه الاستشاره دي او اللي هي لمده سنه كامله، قيمتها لو انا احط قيمه احط لها قيمه 10,000 جنيه يعني، وده رقم قليل جدا فيها. انا الاستشاره لوحدها بشكل فردي معايا ب $200. فتخيلوا بقى ان الاستشاره دي لمده سنه كل اسبوعين مره، دي طبعا حاجه ليها لا تقدر بثمن يعني. وكمان ضمن المميزات بتاعتنا ان انت كمان هيبقى فيه جروب دعم على الفيسبوك. ده الجروب دعم ده مكون من ميديا بايرز، من في ميديا بايرز فريق معايا. الفريق ده بندخل فيه طبعا كل الناس اللي بتشترك معانا في البرنامج التدريبي. اي حد بيواجهه اي مشكله عايز حل ليها دلوقتي بقى، عايز حل دلوقتي، حد يقول لي انت مشكلتك ايه ويحلها لي دلوقتي، بياخد سكرين شوت كده، بياخد سكرين من المشكله ويحطها على الجروب، وفريق الدعم بيبدا ان هو يجاوب على الايه معاه، وانا طبعا ببقى مطلع بقى على كل ايه، على كل الحاجات دي. انت عايز تحل المشكله دلوقتي، مش عايز تستنى بقى كمان لمده اسبوعين لحد ما اخش الزوم ميتنج، لا، عايز تحل المشكله دي دلوقتي. فرحت فعلا عملت ايه الجزء ده، وده برده لقيت ان ده انا عملته عشان لقيت ان في ناس كتير قوي بتشتكي ان عندهم مشاكل وعايزين يحل المشكله دي دلوقتي. هل بقى عشان يحل المشكله يروح يدفع الوفات مولفه؟ لا. او يستنى بقى وقت طويل؟ لا. فانا عملت الجزء ده عشان اساعد اللي بيواجهوا مشكله ان ازاي يحل المشكله دي في اسرع وقت ممكن. وطبعا بيكون في بتاخد مع الاشتراك ده، بتاخد اشتراك في برنامج تسويق اونلاين. ده كورس، ده برنامج تدريبي بتاخده مجانا ضمن او يعني حاجه اضافيه. قيمه الكورس ده برضو قيمته 5,000 جنيه، فانت بتاخده بشكل مجانا. ده هيقويك كميديا باير او كحتى انت او بتعمل صاحب بيزنس تعمل اعلاناتك بنفسك. وكمان ضفت كمان تاخد ميزه اللي هيحصل على البرنامج التدريبي معانا، هيكون معاه ضمان 15 يوم. بعد 15 يوم يعني بيشترك معانا خلال 15 يوم، لو انت حسيت ان انت ما استفدتش اي حاجه هنرجع لك فلوسك تاني بدون اي مشكله خالص. وده عشان انا واثق من كل حاجه، بقول لك معاك 15 يوم بعد الاشتراك، تعال قول لي انا ما استفدتش. لو انت ما استفدتش خلاص، لو انت حسيت ان كل ده مش هيضيف ليك قيمه للبيزنس او مش هيخليك فعلا محترف، خد فلوسك تاني، مفيش اي مشكله. في الاول وفي الاخر انا عايز اساعد الشخص. انا ايه اللي انا كسبته لو الشخص خد معايا البرنامج التدريبي وما استفادش؟ عارفين اللي هيحصل ايه؟ هيروح يقول ان مستر محمد مش يعني المحتوى بتاعه ضعيف جدا وهيسوق لي بالسلب. فطبعا انا في غنى عن حاجه زي كده. وتاني حاجه والاهم، انا في غنى ان انا اضر حد. بالعكس، انا عانيت كتير جدا والله، اللهم لك الحمد، عشان اوصل لده. مش عايز حد يعاني ويمشي في نفس الطريق اللي انا مشيت فيه. ليه تقعد سنين والله اعلم هتوصل ولا ما توصلش، عشان تقعد تجرب وخلاص، قدام ان انت في حد هيديك قيمه ممكن هتغير حياتك في وقت صغير جدا. طيب خليني اقول لكم انا بقى السعر اللي انا كنت هقول لكم عليه. السعر اللي انا فكرت فيه في الاول، فكرت في ان انا احط القيمه دي، وده حاجه يعني، او السعر ده حاجه قليله، ان انا كنت اقول 6,000 جنيه، ودي كانت حاجه قليله جدا. واللي انت هتاخده اكتر لو فكرت، كل اللي انت هتاخده اكتر، ولكن انا لقيت ان 6 كتير بالنسبه ان انا فعلا عايز افيد الناس، فعلا عايز اغير في حياه الناس. لو انتوا شفتوا هتلاقوا ان الكورسات اسعارها عاليه جدا جدا، وللاسف مفيش حد بيفيد حد، وللاسف مفيش تعليم مستمر، مفيش حد معاك بيتابع معاك وبيعلمك ويفيدك باستمرار. فبناء عليه لا، غيرت السعر ده، خالص.
وقلت لا 6 كتير، ورحت عملت خصم 50%، وده عملته للي بيشتركوا معايا في نهايه الويبينار. قلت 50% ده في الويبينار بس، عشان ده فعلا اساعدهم ان هم يحققوا نتيجه كبيره للاعلانات بتاعتهم. بعد كده الصراحه قلت لا، انا كمان هعمل معاهم حاجه اكتر واكتر، هعمل خصم اكبر، وقلت ان انا هخليه بدل ما هو ب 3000 جنيه هخليه ان هو يكون ب 2000 جنيه، وده هيكون لاول 10 مشتركين بس لمده 24 ساعه. وده بجد انا عشان بحاول ان انا اساعد كل اللي فعلا محتاجين ان هم حياتهم تتغير، يحققوا مبيعات، مكانته تتغير في الشركه اللي هو فيها، يحقق مبيعات ونتائج كبيره للبيزنس بتاعه. وخليني ان انا اشوف في معايا اصحاب بيزنس وجربوا معايا وخاضوا التجربه. فهنشوف كده زي صديقي محمد هيحكي لكم ويقول لكم تجربته كده في دقيقه، تجربته عن الكورس ده اللي خده معايا. استاذ محمد. السلام عليكم. عليكم السلام. عامل ايه الاخبار؟ يعطيكم العافيه حبيبي. حابب ان افتح انت كاميرا ولا بدون كاميرا؟ ايه؟ افتح كاميرا ولا بدون؟ افتح عادي مفيش مشكله، اللي يريحك، عايز تفتح عادي مفيش مشكله. هاي انا. السلام عليكم جميعا. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. بس اعدل الكاميرا شويه كده. انا فلسطيني بس بدي احكي شويه مصري يتحملونا. اوكي. عايزك أول تقول شيء لهم مساء على الخير تجربتك. جميعا. نعم. اول شيء مساء الخير جميعا، انا محمد مسالمي من فلسطين، من سكان مدينه الخليل. صراحه قبل حوالي 3 شهور عملت كورس مع الاستاذ محمد في مجال الترويج او يعني الممول، خاصه في الفيسبوك والانستغرام. كانت النتيجه طبعا يعني مبهره جدا، والحمد لله استفدت كثير من الدروس اللي اعطاني اياها. طبعا اخذت معاه دروس خاصه وليست دروس على اليوتيوب او درس خاص يعني، ودفعت له الفلوس عن طريق التحويل البنكي. الحمد لله يعني استفدت واعطيت على الخبره طبعا لغير طبعا، واستفادوا كثير من اللي تعلمته من الاستاذ محمد. ويعني بشكره كثير، وانا بنصح اي واحد يعني شباب اللي يعرف ناس برضو من اصدقائكم توجهوا الى الاستاذ محمد، بصراحه راح تستفيدوا والنتيجه راح تكون مبهره باذن الله. ربنا والحمد لله يخليك. انا عندي الحمد لله صفحه قويه، عندي عملت صفحه جديده طبعا، يعني اعتمدت نفس الاسلوب اللي تعلمته منه، والحمد لله نتائج. بالرغم انه احنا يعني في فلسطين هنا 5 مليون، مش زي عندكم في مصر 90 او 100 مليون، فعندكم مجال اوسع، عندكم التجاره عندكم راح تكون انجح. عندنا 5 مليون وطبقت عليها اللي علمني يا استاذ محمد، والحمد لله يعني نتائج جدا ممتازه جدا. طب الحمد لله يا حبيبي، وبالتوفيق الله ان شاء الله. وانا يعني عايز اقول لك انا ليا الشرف والله ان انا يعني اعلمك الكورس ده، وبالتوفيق باذن الله. الله يكرمك يا استاذ محمد، جزاك الله خير. جزاك ان شاء الله. الحمد لله طبعا احنا على تواصل دائما يعني، كل طبعا محتاج اي طبعا شيء، طبعا. كل اي محتاج اي شيء مثلا الحمد لله بتوجه اليه، لانه ما شاء الله الله يكرمه عنده خبره واستفدت كثير منها. الله يكرمه. ربنا يبارك لي فيك يا حبيبي، الله يجزيك وبالتوفيق ان الخير. شاء الله. طيب انا اسكر الكاميرا. اتفضل. اتفضل. اوكي تمام. طيب حابب بس قبل ما اختم بقى اقول لكم على حاجه. طبعا هيبقى عندك انت، هتلاقي في طريقين بعد او في الويبينار دلوقتي حالا قدامك طريقين. اما انت تقول انا خلاص انا مبسوط كده وانا بتعلم من اليوتيوب وراضي بالنتائج وخلاص، او ان انت تقول لا انا عايز بقى ان انا خلاص يعني اعمل حاجه مختلفه بقى، وانا مش راضي على النتائج اللي انا بحققها وعايز بقى احقق نتائج مختلفه فعلا. ففي الحاله دي طبعا انت ايه هخلي فريق المبيعات يبعتوا على الايه على الرابط هتدوسوا عليه ده لو انت عايز تسجل معانا في البرنامج التدريبي وتلحق بقى الايه العرض ده. زي ما قلت ده الاول 10 مشتركين ولمده 24 ساعه فقط ب 2000 جنيه، تاخد كل ده لمده سنه ب 2000 جنيه مع ضمان طبعا 15 يوم. لو حسيت ده مش مستفاد مفيش اي مشكله، خد فلوسك تاني بدون اي مشكله خالص. اخلي فريق المبيعات فريق المبيعات عندي يحطوا اللينك دلوقتي. اللينك ده اول ما يتحط تقدروا تدوسوا عليه. اول ما تدوسوا عليه
اهو اللينك اهو كده اتحط. اللينك ده هتدوسوا عليه هيجي على طول، هيجي لكم كده اريد الانضمام الى البرنامج التدريبي، هتدوسوا ارسال، هتتواصلوا بقى مع فريق المبيعات وهيتكلموا معاكم ويقول لكم طرق الدفع. فرصه يعني انا كنت نفسي الاقي فرصه زي كده، للاسف ما لقيتش، والحمد لله بحمد الله سبحانه وتعالى على كل حاجه ربنا سبحانه وتعالى خلاني امر بيها عشان اوصل للي انا فيه دلوقتي. بس مش عايز حد يمر باللي انا مريت بيه. وخليني اقول لك على حاجه مهمه جدا، في كلا الحالتين انت هتدفع. يعني ايه؟ يعني سواء انت انضميت لينا في البرنامج التدريب فانا كده انت هنساعدك انت تنقل اعلاناتك لنقطه تانية، او ان انت هتدفع في الحياه. بس بقى هتدفع ايه بقى؟ هتدفع محاولات وخطأ ووقت ضايع وخساره كبيره جدا انت في غنى عنها. وممكن للاسف لو انت فكرت كده هتلاقي ان انت هتوصل لمرحله ممكن توصل لخساره تخليك ان انت تبقى مش عارف خلاص توصل لخطوه قدام. وده اللي انا وصلت له، بس ربنا سبحانه وتعالى اعني ان انا اعدي المرحله دي، بس غيري مش هيعرف. فانت في غنى عن كل ده. انا لو كان في حد فعلا اداني اللي انا بقوله ده دلوقتي انا ما كنتش ضيعت خطوه وفعلا خدت الخطوه. الحاجه الثانيه بقى المهمه جدا، لو فكرت كده هتلاقي 2000 جنيه. 2000 جنيه دي لو انت قسمتهم على 365 يوم هتلاقي ان انت بتصرف في اليوم 5 جنيه ونص. مين مننا بيصرف 5 جنيه بس في اليوم؟ يعني عايز اقول ان انت 5 جنيه دي مش يعني اكنك انت بتصرف 5 جنيه في اليوم. انت متخيل؟ يعني انت كسبان مش خسران حاجه وهتكسب كتير جدا جدا. ففرصه مش هتتكرر تاني. وفعلا انا الويبينار ده انا عملته عشان يكون منفعه لغيري وتكون نقطه تحول في حياتهم. فاللي عايز فعلا ما يفوتش الفرصه ويبقى نقطه تحول في حياته فعلا يدوس طبعا على الرابط ده ويدوس على اريد الانضمام وهنخش بقى معاه ان شاء الله الفريق بقى يتكلم معاه وان شاء الله اوصله بقى لنتائج كبيره جدا وفعلا تبقى نقطه تحول في حياته. فعلا تكون نقطه تحول في حياته. مش عارف معايا احمد برضو، مستر احمد كان احد العملاء عندي، حابب ان انا اخر حاجه اسمعها لكم. مستر احمد انت معايا؟ مستر احمد مستر محمد، ازيك يا مستر احمد عامل ايه؟ ازي حضرتك؟ الحمد لله. الحمد لله. حابب معلش ان انت تقول طبعا، انا عارف ان انا ازعجتك النهارده، فتقول لا كده طب يعني في دقيقه كده تجربتك مع الكورس اللي معايا باذن الله وتقول لا حضرتك طبعا، تقدم نفسك. انا الحمد لله على طول بستفاد من حضرتك واستفدت جدا النهارده وعلى طول بتعلم منك. وكفايه ان على طول في تواصل ما بيننا، لو في اي مشكله بكلم حضرتك وما بتتاخرش طبعا عليا في الرد ولا بتبخل عليا في اي معلومه. فطبعا حابب اشكر حضرتك انا حابب تعرف الناس الاول انت البيزنس بتاعك ايه؟ انت صاحب بيزنس ولا؟ تمام. انا احمد سعيد، فاوندر براند عقيق. ده براند اكسسوارات ليه فرع في سيتي ستارز، وبنزل ايفنتات على طول. في فرع تاني ان شاء الله في مول العرب. طبعا حضرتك كنت في التاني اللي انت اديتنا معلومات كتير قوي، وكنت ماسك اعلانات خاصه بالبيج بتاعتنا، وكنت اي مشكله او اي حاجه بكلم حضرتك على طول فيها، والحمد لله كنت على طول بلاقي حل. فحابب اشكر حضرتك جدا يعني على كل حاجه، قد ايه انا استفدت من حضرتك يعني. ميرسي جدا ليك يا مستر احمد وانا مبسوط والله. انا بتبسط لما يعني حد يتعامل معايا. بالمناسبه مستر احمد انا مسكت له البراند بتاعه وكمان خد معايا الكورس بعديها. حب ان هو يتعلم بنفسه ويعمل اعلاناته بنفسه. هو دلوقتي هو اللي بيعمل اعلانات خلاص. برضو دي حابب اعرفها للناس، ان انا بعد ما خدت الكورس استفدت جدا، ودلوقتي بقيت انا المتمكن وبقدر اعمل كل الاعلانات للبيج عندي. وبرضو بصراحة ساعات ببقى في حاجات مش على دراية كافية بيها، فبكلم حضرتك وحضرتك على طول يعني ما بتتأخرش عليا. طبعا يا مستر احمد وانا بشكر شرف. حضرتك جدا على ميرسي ده. جدا ليك يا مستر احمد وشرف ليا. شكرا جدا لحضرتك. شكرا. شكرا لحضرتك. آه خلوني بقى كده اقول لكم اخر حاجه ان انتوا ما تفوتوش الفرصه وما
انا مش هعمل الفرصه دي تاني، مش هعمل الخصم ده تاني ولا بالاوفرز ده، فما تضيعوش الفرصه عليكم. وبدل ما انت تفكر كده، بدل ما تقعد سنين والله اعلم هتوصل ولا لا، دلوقتي فرصه ان انت فعلا توصل وتحقق النتيجه اللي انت عايزها. لو حابين تسالوا في اي حاجه قبل ما اختم معاكم، انا تحت امركم. لو حابب تنقل اعلاناتك لمرحله تانية من تحقيق اضعاف المبيعات شهريا، وكمان تستفيد من العرض اللي مش هيتكرر تاني، وده فرصه ما تتفوتش، هسيب لك التفاصيل اسفل الفيديو، واستفيد بالعرض والحق ويلا بينا.